من المعروف إن الهرم الأكبر اللي هو هرم خوفو هو أحد عجائب الدنيا السبع. طب ليه ما اختاروش هرم خفرع أو منقرع أو حتى زوسر مكان هرم خوفو؟ هل عشان طول الهرم وارتفاعه ولا حجمه مثلا ولا في حاجة تانية السبب في اختيار الهرم ده؟ طب ليه شاغل بال واهتمام كتير من الناس اللي مهتمة بالآثار والروايات والأساطير التاريخية؟ وليه الناس بتدور على كل حاجة خاصة بيه باهتمام شديد وعاوزين يعرفوها بأي طريقة ممكنة؟ يمكن الموضوع مش موضوع هرم عادي، يمكن في سر أو أسرار، وده موضوع حلقة النهاردة عن أسرار الهرم الأكبر. الحضارة المصرية لحد دلوقتي تعتبر مجموعة ألغاز معقدة، بيحاول العلم الحديث إنه يفك طلاسمها وألغازها، وكل اللي بيتقال من كلام بعض العلماء المعاصرين عن كشف وفتح وغيره من كلام مش صح ولا مضبوط يخلي أي حد يتكلم عن حضارة ليها علم جبار زي الحضارة المصرية. وكل الاكتشافات اللي اكتشفت جوه أو بره مصر وكل اللي شافته عيونكم أعزائي الخبراء ما يمثلش نقطة في بحر من حضارة مصر. ولأن الإنسان بطبعه ما بيحبش يبين إنه عاجز، ففي شوية علماء تمسكوا بآراء كده زي مثلا إن في قوة خفية ساعدت المصريين إنهم يبنوا الهرم. لا، ومش بس كده، ده في رأي تاني إن كائنات فضائية كانت بتتواصل مع القدماء المصريين في حقبة من الزمن، وطبعا ده مجرد وهم وغير صحيح لأشخاص فشلت ويأست من البحث والتنقيب من غير فايدة. العقل البشري من رأيي يقدر يوصل باجتهاداته لشوية اكتشافات، لكن هيجي وقت ويقف عاجز قدام الحضارة المصرية، لأن اللي عملوه طول فترة وجودهم لحد دلوقتي استحالة يتم اكتشافه بنسبة 100% إلا إذا شاء ربنا سبحانه وتعالى. الفراعنة القدماء هم أساس النهضة، ودي حقيقة مسلم بيها، والتاريخ والكتب تشهد لأنهم هم سبب في نشر العلم والحضارة في العالم كله. ده غير تعويذاتهم اللي كانت سبب خير للبلاد، وده برضه غير آليات العمران والتشييد في الحضارة المصرية القديمة، واللي بتكشف لينا مدى تمتع أجدادنا المصريين بالمهارة والإبداع والدقة العالية وقت وجودهم في مجال العمران والتشييد. زي الهرم الأكبر. الهرم الأكبر هو هرم خوفو، وهو الأثر الوحيد اللي فاضل من عجائب الدنيا السبع، ومكانه في الجيزة. هرم خوفو بيرجع بناؤه تقريباً ل 2506 سنة قبل الميلاد، واتبنى للملك خوفو ملك من ملوك الأسرة الرابعة، وأخد حوالي 20 سنة عشان يكمل بناؤه. وبعض الكتابات والنقوش بتقول إن المعماري أو المهندس اللي أشرف عليه وقت ما اتبنى كان الوزير هايمون، وكان بناؤه في البداية بيوصل ل 146 متر، لكن مع عوامل الزمن والتآكل هدم القطعة العليا الخاصة بيه وخلى الطول يوصل ل 138 متر، وطول جوانب الهرم بتوصل ل 230 متر، وكتلته حوالي 95 مليون طن. ده غير إن الحجرات والممرات بتوصل ل 2.5 مليون متر مكعب، وهرم خوفو بيتكون من 3 مليون قطعة حجر. ده غير إن أحجار أسقف الملك بس بتزن حوالي 70 طن، وطول الهرم حوالي 149.6 متر، والمسافة بين الأرض والشمس تقريباً 146.4 مليون كيلومتر. ومن خلال الأبحاث وآراء العلماء تم إثبات إن الهرم اتبنى في نص قارات العالم الخمسة. طيب هيجي سؤال في بالكم، هو إزاي بحجم حجارة كبيرة زي دي اتبنى الهرم؟ ولو قدروا العمال يبنوا هيبنوا إزاي وما كانش فيه لا تكنولوجيا زي اللي موجودة دلوقتي تسهل البنى ولا حتى أدوات حفر ولوازم البنى بشكل عمومي؟ يا ترى مين اللي بناه وكمل إزاي بالشكل الحالي اللي شايفينه ده؟ في شوية أقوال أو ممكن نسميها نظريات، وهم 4. النظرية الأولى بتقول إن العمال كانوا بيستخدموا سلالم ينقلوا عليها الحجارة، ونظرية تانية بتقول إنهم استخدموا زلاجات خشب أو مية عشان تساعدهم في نقل الحجارة بشكل أفضل. ونظرية تالتة خالية من الصحة بتقول إن السبب في بناء الهرم هم الفضائيين أو الجن، والله أعلم. أما النظرية الرابعة ودي مرجحة، إن استخدم القدماء المصريين في بناء الهرم طيارة ورق كبيرة جابوها من أحد المتاجر وجربوها في بناء مسلة ونجحوا في إنهم يبنوها، فاستعملوا الطريقة دي في بناء الهرم الأكبر. الهرم الأكبر بيتكون من 3 غرف رئيسية، غرفة الملك وغرفة الملكة، والغرفة الثالثة صالة عرض كبيرة. وغرفة الملك هي أعلى نقطة في الهرم، وموجود فيها تابوت واسع من الجرانيت. والصالة الكبيرة عبارة عن ممر واسع بيوصل طوله 45 متر وعرضه مترين والارتفاع 9 متر. ده غير إن الأبحاث بتقول إن الهرم اتبنى عن طريق عمال مهرة، وكان حوالي عددهم 100,000 عامل، وما كانوش عبيد، والعمال مصريين مش ناس تانية. وإن الهرم ما فيهوش أي كنوز، وبعد بناء الهرم اتغطى بطبقة من الحجر الجيري الأبيض المصقول، وده اللي كان بيخلي سطحه أملس،
ولكن مع مرور السنين وعوامل التعرية الطبقة دي اتشالت. أيوة، يعني لون الهرم ما كانش أصفر، لونه كان أبيض، وده بسبب الطبقة الجيرية المتغطي بيها. الغرف السرية في الهرم تم اكتشافها عن طريق أجهزة استشعار جودتها عالية جدا، وعن طريق أجهزة الاستشعار دي اكتشفوا إن الهرم الأكبر بيخزن الطاقة الكهرومغناطيسية في الغرف السرية الموجودة جوه الهرم. كمان العلماء أضافوا إن ارتفاع الهرم هو السبب في تركيز الطاقة الكهرومغناطيسية في قاعدته. وكمان تم اكتشاف ممرات صخرية بتوصل لحوض النيل وبتنقل المياه الجوفية عن طريقها، فوهي بتتحرك كانت بتولد كهرباء وبتنور الهرم بالليل، وده لأن طبقة الجير اللي اتكلمنا عنها سبب في إنها تنور الهرم. ولكن مع مرور السنين الطبقة تلاشت. من الأسرار اللي ممكن تكون عادية وممكن تكون غريبة إننا لو حطينا حتة لحمة في حجرة الهرم هتنشف من السوائل لكن مش هتعفن، ومحدش عارف إيه السر. من الأسرار كمان إن مكان الأهرامات الثلاثة بيوازي 3 نجوم في السماء بتسمى حزام الجبار، ده غير إن الشمس الضوء الطالع منها بيدخل جوه الهرم يوم واحد بس في السنة، وهو يوم عيد ميلاد الملك. ومن الغريب وبيعتبر سر برضو إن الخناجر الملكية جوه غرفة الملك ما بتصديش ولا حتى بتبرد، بتفضل حادة زي ما هي. في غرف الهرم ممكن بعض الأجهزة ما تشتغلش. ومن الأسرار الغامضة للهرم إن موقع الهرم أو الأهرامات عموما بيقع على نفس الخط اللي بيربط مثلث برمودا في المحيط الأطلسي ومثلث فرموزة في المحيط الهادي، والمثلثين بيحصل فيهم حاجات غريبة وأكيد انتوا عارفينها، زي اختفاء السفن والطيارات أو إن البوصلة تعطل. ومن الأسرار كمان إن قاعدة الهرم الأربعة بتتجه للاتجاهات الأصلية للأرض بدقة فظيعة ومدهشة، اللي هم شمال وجنوب وشرق وغرب، واللي خلت العلماء يعيدوا حساباتهم في القرن العشرين. ممكن كمان لو حطينا نبات في غرفة من غرف الهرم هتكبر بصورة أكبر عن وجودها بره الهرم. دلوقتي في سؤال، هل العلماء هم اللي اكتشفوا أسرار الهرم كده يعني صحيوا الصبح ضربت في دماغهم إيه الأسرار اللي موجودة في هرم خوفو؟ لا طبعا، كان في تمهيد لبداية الاكتشافات دي، وكانت بدايتها وقت الخليفة المأمون ابن هارون الرشيد لما سمع عن كنوز الهرم الأكبر وكان مصمم إنه يكتشفها بنفسه، وسافر على مصر مع جيش كبير ومعاه علماء ومعماريين ومهندسين ونحاتين أحجار، وعسكروا عند الهرم الأكبر ودوروا على مدخل الهرم عشان يدخلوا وما لقوش ولا بوابة ولا أي فتحات تدخلهم الهرم، وفضلوا 8 شهور يدوروا لحد ما زهقوا. بس الخليفة المأمون ما يقاسش وقرر إنه هيعمل ثقب في الهرم، لأنهم وقتها ما كانوش يعرفوا البوابة الرئيسية لدخول الهرم، وعشان يعملوا ثقب في الهرم ما كانش الموضوع سهل، لأن المعدات اللي كانت مع جيش المأمون ما تقدرش تشق حجر بالضخامة والتماسك ده. فاقترح مهندس عليهم وكان حداد مصري انهم يسخنوا الحجر لحد ما يبقى لونه احمر من شدة الحرارة، وبعدين يصبوا عليه الخل البارد. وبالفعل نجحت التجربة دي في ان الحجر يتشق، واستخدموا آلة اسمها المدقة او الكبش، ودي كانت آلة حربية قديمة بيستخدموها في هدم الحصون والقلاع. واخيرا فتحوا البوابة اللي بتوصل لمدخل الهرم، والفتحة دي اسمها فتحة المأمون. ولما وصل المأمون لغرفة الملك ما لقاش غير التابوت، لأن زي ما قلتلك من شوية إن مفيش كنز ولا موميا في الهرم، وتقريبا محدش اندفن فيه أصلا. وخيالك عزيزي الخبير ما يسرحش مني، ما كانش فيه لصوص وصلوا لجوه الهرم أصلا عشان يسرقوه. ونسيت أقولك إن الهرم الأكبر أصلا مش اسمه هرم خوفو، وبعض العلماء بيقولوا إن الملك سنفرو هو صاحب الهرم، ولكن مفيش تأكيد. ولكن من الغريب إن الهرم لو للملك خوفو فليه الهرم فاضي؟ ليه مفيش كنوز ولا تماثيل ولا حتى موميا للملك؟ طيب ليه الهرم اتبنى وهو مش مقبرة زي بقية الأهرامات الملكية؟ حتى الملك خوفو ملوش أثر أو معلومات عنه في كتب التاريخ، ولما اتوجد تمثال ليه كان من العاج وفي العصور القديمة، وكانت التماثيل بتتصنع وقتها من الجرانيت، على عكس الأسرة 26 اللي هي تماثيلها بتتصنع من العاج، وده اللي بيأكد إن ما كانش فيه ملك اسمه خوفو. وفي الحقيقة إن الأهرامات ما كانتش مقابر، كانت مراصد وكانت أماكن لحفظ العلوم والأوراق المهمة. وفي الأصل وجود الأهرامات الحالية هي بسبب الطوفان، لأن سيدنا إدريس عليه السلام قال إن في طوفان عظيم هيعم الأرض، وهو طوفان سيدنا نوح عليه السلام، فعمل الأهرامات دي عشان يخزن كل ما هو غالي وقيمته كبيرة من علوم وكنوز، وعشان يحافظ عليها من الطوفان. والإدريسي بيأكد إن سيدنا إدريس هو اللي أمر ببناء الأهرامات قبل الطوفان، ده غير إن في أقوال تانية بتقول
إن اللي بنى الأهرام هو حاكم لمصر في العصور القديمة، هو اللي بنى الأهرام وبناها قبل الطوفان ب 300 سنة، والسبب في بنائها إنه شاف إن الأرض تقلبت على أهلها والكواكب وقعت، فلما جمع العلماء والكهنة وحكى لهم اللي شافه كل تفسيراتهم كانت بتدل إن في طوفان هيعم على الأرض، فأمر ببناء الأهرامات وحفظ فيهم كل حاجة مهمة. ولحد دلوقتي محدش متأكد مين اللي بنى الهرم الأكبر، لكن اللي بناه من الحضارة المصرية. وبكده نكون وصلنا لنهاية الحلقة. ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب وتفعلوا زر الجرس عشان تستفيدوا ويوصل لكم كل جديد. مستنيين آرائكم في الكومنتات. سلام.